غارديولا شكون اللي واقف معاه؟ اللعابه اللي هازينو. اللعابه اللي هازينو. ماشي هو اللي هازاه. السيتي. غنسولو. غنسولو. دابا ملي تخسر المنتخب، شوف شوف دابا قلب. سولني، احترموا رايك الحاج، احترموا رايك الحاج، احترموا رايك. دابا تنت انا لعبت كره، تلعب كره، تلعب اللعابه، تلعب النقابة ديالهم. احترموا كره. انا تلعبهم. دابا الا خسر راه ما تدويش كاع الرجاء، راه تندوي كاع المنتخب. خلي الرجاء. اسمع اسمع. على المنتخب. واحد انت رجاوي عمي، علاش ضربه عصبية؟ ماشي قضية رجاوي. حسيت بك عمي. خلي رجاوي. حسيت بك رجاوي. خلي، ماشي تقول يا رجاوي. ولا حسيت بك، هما العقلية ديالكم. تسنت، انا تعب اللعابه، الا بغاو يتضامنوا معاك يتضامنوا معاك، وزيد النقابة يلوحوك يكركبوك، صافي ما تبقاش تقول لي. السلام عليكم. ولكن على جاوب. اول حاجه الحاج كيضرب واحد العقلية. ذكية داروا. عقلية ديال يا ما تشي quatrième في العالم. دابا انا غنعاود انا نولي قدك، غنعاود وليداتي، نجمعوا الحفادي، نقول لهم وليداتي اخباركم في 2022 وحنا كنا الرابعين في العالم، والوداد دات العصبة الابطال الافريقيه، ومشينا دينا البرونزيه، ومشينا وندينا كاس افريقيا ان شاء الله ديال 2025. يعني حنا génération ديالنا مطوعاكم في كره القدم. شوف شوف. دو معايا الحاج، اعترف بيا. انا تنقول لك تندن. انا رابع عالم. انا علاش الركراكي ما كيشوشوا عليه؟ خلي الركراكي. علاش كتشوشوا على الركراكي؟ علاش؟ حنا ما تنشوفوش عليه. حنا بغينا نديو. وياه راه اللعابه اللي غادي يديو، واللعابه هما الاعتماد. لعب كره. اسمعني، 86. انا لعبتها ماشي تنلعبها. وجدال هذا، وجدال هذا. اسمعني مصطفى، 86 مصطفى، 86 كانت عندكم بالون وقدو قد بوطه، الا ما كانتش عندك الباكيه ما تحرك. واعرين انتم، جيلكم واعر. ماشي هذه اللي بغيت نوصل لها، ال plan ديالو خدام. الخطة ديال الركراكي الا خسر نحملوا ليه المسؤولية، الا ربح هذا هو الاشكال. لا ربح ما نحملوش المسؤولية، لا ربح ولد بلادنا راس لافوكا جابها، ولا خسر وعاد شي قلنا لكم بغينا السكيتيوي، والسكيتيوي تيقول لهم انا ماشي في ال niveau ديال نشد لك l'équipe. شي واحد القضيه. كتجيبوها بلي دار بغيت. حنا غنجيبوها بهاد الزنار، عندنا الفار حنا. ما تنساش هادشي رانا مواصفات عالمية، وتصحاب راسك باقي عاقل تيرنا ديال مصر اللي كانوا. البار شحال بين من واحد؟ قول شفتي مولاي عبد الله، شفتي مولاي عبد الله كيدير البار شحال بين من واحد؟ البرنابيو عمي ديال جوميا. لا لا، البار شحال بين من واحد؟ اخويا. البار. وخلص لك ودادي ان شاء الله. اسمعني، الله يرحمك وين. عقل على هذيك الكلمة اللي قلت لك. اقسم بالله وندير اللقب تنخلص لك ال ticket، تمشي خلي للحج. ال ticket. تمشي للحج. جالسين. اذا السلام الله عليكم متبعي مواطن نيوز، اهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة اخرى. كنخرجوا للشارع المغربي باش نشوفوا اراء ديال المواطنين على المقابلة ديال غدا ما بين المنتخب الوطني المغربي والمنتخب الكاميروني. فخليكم معنا نشوفوا اجواء كيفاش غادي تكون. اجوا معنا اخت هدى، شكرا جزيلا. معنا با مصطفى. با مصطفى، التوقع ديالك المباراة ديال غدا ان شاء الله؟ والقرع مولكم. لا لا، توصد. شوف، ما تبقاش تخليني. لا هضر، لا وتصلت. دابا قول لي، قرب شويه، قرب. الخدع هو مولكم، الخدع هو مولكم. كيفاش؟ حشومه تقول هذا. شوف، هذا الخدع هو اللي غيجيبكم. ياك المنتخب هي اللي وصلت نصف النهائي كاس العالم. شوف شوف. واش كاين شي منتخب وصل في افريقيا؟ شوف، انا نديك من الاخر، الكوب غادي يبقى هنا. الخدع اللي يجيبكم ماشي الركراكي، خدع. لا علاش انت من الناس اللي ما كيحملوش الركراكي؟ اش لا خلي الركراكي يسكن والمغرب يسكن. انا ما تنقولش خدع هو مولكم، هو اللي غيجيبكم، هو خدع. واخا. صافي. شكون اللي وصلنا لنصف النهائي كاس العالم؟ خلينا ما تبقى تقول لي انت. وشكون اللي وصلنا لكاس العالم؟ ما غتبقى تقول لي شعبان. واخا كاس العالم. الخدع هو اللي غيجيب، الخدع هو اللي غيجيبكم. حشومه تقول هذا الهضرة. انت هضر معاك. انت خصك. شوف، لم يسرى باش كتجيبكم عبد دارويت. ياك انت ما مع هادوك، ياك انت ما مع هادوك. شوف. ورا الناس المواطنين المغاربة الاحرار ما كيقولوش هاد الهضرة. تنقول لك مصر باش جابت هاد الكوبات كلهم، كان عندهم واحد الرئيس بحال القجع. واخا حنا غنهضروا سيدي، نقولوا القجع غيجيب هاد الكوبات. كاس العالم اللي فات شكون اللي وصل المنتخب الوطني المغربي حتى النصف النهائي؟ واش كاين شي منتخب افريقي وصل؟ ماشي. هضر معايا في الواقع. ماشي الركراكي اللي وصلهم، اللعابه اللي وصلوا، ما تبقاش. ماشي الركراكي. لا، اللعابه. اذا دابا انتم عندكم الحسابات مع الركراكي؟ ما عندناش حساب مع الركراكي. وعلاش ما حاملينش؟ شوف، اللعابه هما اللي وصلوا. علاش اي مدرب كيجي المنتخب؟ مرحبا، تفضل تفضل اخويا، مرحبا مرحبا اخويا، مرحبا مرحبا. دخل شوية. عليكم الحاج، بخير؟ الله يحفظك. الله يكبر بك. هو قال لك اسيدي القجع. بقى معايا الحاج هنا. سير تفضل اخويا. هو شنو قال اخويا على القجع ولا الركراكي؟ قال لك هو اللي غيجيب ال coupe. ماشي الركراكي. لا، يعني القجع هو اللي غيجيب ال coupe. القجع بالخدمة اللي داير يعني ال possibilité اللي عاطي اللعابه والتجهيزات العالمية اللي تنيشو، هذاك هو l'avant-centre الاول. لو كنهضروا مع نهضروا في الواقع، راه كاين 11 لاعب كتعوض 11 لاعب. باش نوضح لك، الركراكي خصنا نصبروا عليه، حنا كوداديين عارفين الركراكي اش كيسوى، ساكتين عارفين انه غيدير اللقب، حيت مع الوداد دا لقب ولا ديال المدرسة وثقنا فيه، قال لهم بغينا سير، عطيناه سير، دا لقب. ما تنساش واحد الحاجة، هاد الحاج اللي احترموه راه كانوا معيشينا من 86 حتى 2022، وحنا معيشينا في واحد الربع، واحد الثمون contre الالمان، حنا ضربنا البرتغال كذا، عشنا معاه 40 سنة. فجا هاد راس l'avocat اللي كنحبوه، جا وهرس هاد اللعيبة وخلانا رابع العالم في النهائي. انا خلانا quatrième، خلي demi-finale كتسمى ديك الانجاز، كتسمى quatrième في العالم، quatrième في العالم وما تسجل لك حتى شي بيت، واحسن يعني احسن تشكيله دازت في العود، يعني الحصان الاسود اللي داز في قطر، وبينا للعالم على التنظيم. ما تنساش راه حنا في قطر لعبنا كرويا، وسيدنا راه مصيفط حموشي راه مصيفط بامر من سيدنا ترسانه ديال البوليس ولا DST باش يامنوا القطر. وناضت ميريكان، دابا ميريكان ترامب كذا كذا الكونغريس كذا، والمغرب عاونونا عافاكم، راه عندنا كاس العالم، خصنا لا تنوض شي بالبلانه. دابا راه طالبين من المغاربة يعاونوهم. فتنبغي نقول لهاد الناس نثقوا في ولاد بلادنا. فراه واحد الوقت كان ايريك غيريز وكان ايرفي رونان، ما كناش كنا كندوي، ما كان كيقد شي واحد ينتقدوا اشنو تجيب شنو دار لهم هاد واش عقلتي على هاد الركراكي شنو دار لهم؟ هي الوداد. الركراكي صريح، الركراكي حقيقي، الركراكي باش كان في الفتح على ود هادشي حق الركراكي باش كان في الفتح كان تيقول لهم راه الوداد غدير البطولة، راه بقاو طيروا بقاو تضاربوا، شدوها بعض الجمهور ديال ليسكرازم في جمهور ديال الضفة الاخرى اللي كنحترمهم خوتنا الرجاويين، شدوهم خداو حساسية مع بقى كيربحهم في ايام 2022. راه اللي شدنا فطنا ليه على راسو بالرجل، اما الاهلي ما قدتش علينا. راه شي الاهلي كيفاش ماركين على بيوتا، هادشي حقيقة، هادشي réel تنقولوا لك. غير انا تنبغي نقول لكم صبروا على هاد الدري ولد بلادكم، راه خاد موسوعة غينيز الارقام القياسية ديال اكبر سلسلة انتصارات اصاحبي. واش غتجي عندي انا الشعب ما باغيش الركراكي ياك، انت هو القجع ياك، قول لي السلام، قول لي بغيتك تحيد من المنتخب، واخا عطيني المستحقات ديالي، هاك ال CV ديالي. كنشوف ال CV ديالي كنلقى quatrième في العالم، برونزيه ديال سكيتيوي، كنلقى 16 ماتش سلسلة، اهلنا المونديال ديال 26 في ميريكان، واتش هادشي كامل، وما عمرو خسر واتش، وما عمرو في واتش. هو علاش كتكرهوا هاد السيد هذا؟ حيت مغربي ولد البلاد، حيت اصلا التقاليد المغربية والبرمجة المزلوطه، اسمعني هذه الكلمة نخرج البرمجة المزلوطه الفكرية ديال البشر، تنشدوا ولد بلادنا كنحقروه. سالينا داكشي علاش ولد بلادنا ما كيمشي على برا بقى معايا. يقدر. استنى خلي دابا تيقول هذا، انا تنقول الراي ديالي انا. قدرك الشاب. شوف انا لعبت كره، تلعب كره، تلعب نقطة الضعف ديال الكواريه كلهم راه كانوا صحابي. ولكن علاش حاقدين على الركراكي؟ وشوف ماشي حاقدين عليه، راه la même la génération، la génération ديالكم. استنى، اللعابه انت اذا ديناك الفريق الوطني واللعابه يتعاملوا معاك وبغي يضحيوا معاك غيضحيوا معاك، وبغي يديروا لك النقابة غيلوحوك يكركبوك، صافي ما تبقاش تقول لي. ولكن على اول حاجة الحاج كيضرب واحد العقلية ذكية، داروا عقلية ديال ياما تشيمومي وياما الغريسي وياما، فهمتي؟ انا بغيت نوضح الحاج واحد النقطة، حنا راه في le 2025. اي ودابا هاد اسمع، دوزتوا حقكم، مشيتوا، خلينا نهضر الحاج، دوزتوا حقكم، عشتوا مع مارادونا 86 الزكي، خلينا نهضر الحاج. دابا جينا غتحترمونا، غتحترموكم، عرفتي تحترمونا، لا ماشي على الراي ديالنا، حيت عندنا quatrième في العالم، هذا الجيل عاش quatrième في العالم. دابا انا غنعاود نولي قدك، غنعاود الوليدات نجمعوا الحفادي نقول لهم وليداتي اخباركم في 2022 وحنا كنا الرابعين في العالم، والوداد دات العصبة الابطال الافريقية، ومشينا دينا البرونزيه، ومشينا وندينا كاس افريقيا ان شاء الله ديال 2025. يعني حنا غنفوتوكم في ال CV ديالكم ك génération نتوما، هما نتوما باش غتفوتونا، غادي باش غتفوتونا ما كانش فلوس. وكانت الروح وكانت القتاليه، كانوا ولاد ال carrière خدامين. اسمح لي الحاج الله يرضي عليك، عطاتيني بزاف. génération ديالنا مطوعاكم في كره القدم. شوف. دو معايا الحاج، اعترف بيا. انا تنقول لك انا رابع عالم. انا انت 86، انت 86 كنتي شاب، كنتي لعاب ثمن النهائي. انا فايتك الحاج. خليتو راه اللعابه هما الاساس. اللعابه راه دايرين مزيان، راه اللعابه هما اللي خدامين، راه تيربحوا تيربحوا 1-0. بغيتي 5 ولكن واخا نسولك با مصطفى دابا، با مصطفى علاش حنا السؤال ديالنا اليوم علاش الركراكي ما كيشوشوا عليه؟ خلي الركراكي. علاش كتشوشوا على الركراكي؟ علاش حنا ما تنشوفوش عليه، حنا بغينا نديو وياه. راه اللعابه اللي غادي يديو، واللعابه هما الاعتماد، اللعابه هما اللي تيتقاتلوا. وهذاك السيد اللي كيحط لك التكتيك اذا مورينيو با غوارديولا عمي اسمع اوليفير كان وهذو كاملين في التاريخ ما كي غوارديولا على المدرب. والشوط الاول اللاعبين والشوط الثاني للمدربين. كنتي تفهمني كاع ولا الحاج؟ دابا غوارديولا قلتيها ل 11 لعاب، انا 11 لعاب خذوا بالون دخلوا لعبوا. غوارديولا شكون اللي واقف معاه؟ اللعابه اللي هازينو، اللعابه اللي هازينو ماشي ولا هذا. سيتي. غنسولو دابا ملي خسر المنتخب، شوف دابا قلب سولني، احترموا رايك الحاج، احترموا رايك الحاج، احترموا رايك. دابا تنت انا لعبت كره، تلعب كره، تلعب اللعابه، تلعب النقابه ديالهم، احترموا كره، انا تلعبهم. دابا الا خسر ما تدويش كاع الرجاء، راه تندوي كاع المنتخب. خلي الرجاء، اسمع على المنتخب. واحد انت رجاوي عمي، علاش ضربه عصبيه؟ ماشي قضيه رجاوي. حسيت بك عمي رجاوي، حسيت بك رجاوي. خلي ماشي تقول يا رجاوي ولا حسيت بك هما العقليه ديالكم. انا تعب اللعابه، الا بغاو يتضامنوا معاك يتضامنوا معاك. وزين في 500 واحد، 500 ماشي 24 لعاب. وزين الا ما هزوش الخدامه ما يمشيش، صافي بتالينا. وداك الكحل دابا بغينا نسولو، دابا نسولك وجاوبني، نسولك وجاوبني، وخليني نسولك وجاوبني، غنسولك سؤال عادي قدام الناس، غنسولك سؤال جاوب. بغينا نبنيو دوار، غنعيطوا على البناي يبني لنا direct، ونعيطوا على مهندس يعطينا plan. دابا المهندس جاوبني جاوب على السؤال. دابا المهندس غادي يجي تبعد على السؤال بصح. خلينا دابا قلت المهندس غادي يحط ال plan ديالو، يحط ال plan ولا غادي يهزو؟ غيهز البنايه. البنايه البنايه على من غيعتمدوا؟ على ال plan ديال المهندس. تسنت. انا كنتسنت. ها ال plan هو هذا. وني هذوك البنايه هما اللي غيخدموا، هما اللي غادي يخدموا، ولا كانوا غشاشه غادي يهودوا ديالهم. وراه هذاك ال plan راه هو اللي هذاك ال plan. واسمع الحاج ولا با مصطفى متعصب، راه جاو متعصب با مصطفى. ما دوزتيش la balle، ما دوزتيش كره، ما دوزتيش كره، ما تهضر مع عم با مصطفى. احتاج با مصطفى كيحترمك با مصطفى، ولكن اسمح لي با مصطفى، اجي معايا ب la logique. la logique انت قلتي فمك ومع ذلك تنتقد فيه. المهندس خلينا نهضر، مهندس خلينا نهضر، مهندس كيعطي plan باش يجي الطاشرون ويجيو البنايات يخلصوا مزيان كدا، يطلعوا لنا واحد société ولا واحد الماء. خليني نكمل نهضر الحاج باش تقاطعنيش الله يرضي عليك ياك. والمدرب كذلك هو مثال، كيحط واحد الخطه، كيحط تكتيك، كيحط اللعابه اللي مبليسي اللي في l'entraînement، وكيحط كذا، تيحط واحد الترسانه ديال 11 لعاب، تيهضر معاه بالليل تقول لهم نتوما اللي غتكونوا غتجي غدا وجدوا راسكم كذا دراري، واللي في ال banc de touche راه هو اللي غيعاون، راه اللي غيدخل يقضي الغرض. حتى الدراري اللي في ال banc de touche هذه هي العقليه ديال الركراكي. يتحمل المسؤوليه. شكون غيتحمل المسؤوليه؟ اللعابه. كيفاش اللعابه غيتحمل المسؤوليه؟ اصاحبي وانت انا موفر لك كل شيء. اللعابه اللي بغي وانت 86 كنتي كتلعب بالون قدو قد بوطه، وكنتي كتجيب العز. با مصطفى، با مصطفى 86 كنتي كتلعب. اسمعني 86 انا لعبتها ماشي تنلعبها، وجدال هذا. اسمعني مصطفى، 86 با مصطفى 86 كانت عندكم بالون وقدو قد بوطه، الا ما كانتش عندك الباكيه ما تحركوا. واعرين نتوما، جيلكم واعر، ماشي نقلل منكم، ولكن راه هذا الجيل راه وصل رابع العالم ولعب مع كرواتيا وقصى البرتغال والاسبانيول والبرازيل وكذا. البرازيل وضرب هادشي كامل عندك والو. كاينين هما اللعابه اللي كاينين. خونا جزائري؟ لا ماشي مغربي. اللعابه الا بغاو يهزوك يهزوك، صافي سالينا. الا بغاو يهودوك يهودوك. راهم معاشرين مع الركراكي، معاشرين معاه. انا جا اتاكيو فيه، راه صحابو، راه صاحبو، راه دياز. ياك دياز كيلعب في الريال، دياز ابراهيم دياز، سي ابراهيم. مشى عندكم ولا مشاش عندكم؟ هما هزينو دوك اللعابه. اذا ال plan ديالو خدامه، هذه اللي بغيت نوصل لها. ال plan ديالو خدام. دابا الركراكي الا خسر نحملوا ليه المسؤوليه، الا ربح هذا هو الاشكال. لا ربح ما نحملوش ليه المسؤوليه، لا ربح ولد بلادنا راس لافوكا جابها، ولا خسر وعاد شي اللي قلنا لكم بغينا السكيتيوي، والسكيتيوي تيقول لهم انا ماشي في ال niveau ديال نشد l'équipe. اجي شي واحد القضيه، قالوا لك السكيتيوي راه الكوب غادي يبقى هنا، دار kit كيتواصل مع الركراكي، دار kit كيتواصل مع الركراكي. نفترض مثلا غادي يبقى هنا، وانا ما نفترض يمشيش. اسمعني. بلاتي. الناس واقفين على با هذيك، مصطفى با مصطفى واقفين با عليك. مصطفى با مصطفى امشي جمع عام ديال الرجاء مصطفى. وتقنيا. اسمعني الله يهديك. لا تعرفوا كرة، تعرفوا. ماشي جمع عام ديال في الوزيز هذا ولا محانات، هذا راه منتخب راه وطنية، راه عندنا ربح واحد هو اللقب يبقى في البلاد. راه غادي غير يبقى في عمي البلاد. عاونوا ولد بلادكم. وراه غادي يبقى في البلاد. شجعوا الركراكي. شجعوه. شجعوه حيمون. علاش كتشوشوا عليه؟ علاش كتشوشوا عليه؟ ما تيجي تشوشوا عليه. اش كتقول ليه؟ راه اللعابه غادي اللاعبين وني شكون responsable وهو اقتع. القجع هو اللي غيماركي ان شاء الله. راه باص هو اللي غادي ماركا كلشي، هو اللي غيجيب لكم، كون يقين. من كتقول غيجيب لكم اذا كتدخل فيها الرشوة، كنفهم فنك ماشي انك قضية مصري في عقلك. ماشي قضية لا هي الرشوة. اذا غيجيب القجع، كيفاش غيجيب القجع؟ صحة. غادي يجيبها غيجيبوا اللعابه غادي بضربه. غادي يجيبها بال trafic ديالو، بالخدمة trafic. ديالو. لا كأس سيدي العالم، الكره. كأس العالم، شنو نقولوا عليه؟ حنا كنربحوا بكره ماشي بالقجع ولا راه بالنصر. المصريين كانوا يجيبوها ب les arbitres. حنا غنجيبوها بهاد الزنار، عندنا فهمتيني؟ الفار حنا. ما تنساش. هادشي ناس مواصفات عالمية. وتصحاب راسك باقي على التيرانات ديال البار مصر اللي شحال كانوا. البار شحال بين من واحد؟ قلت شفتي مولاي عبد الله، شفتي مولاي عبد الله كيدير البار شحال بين من واحد؟ البرنابيو عمي ديال جوميا. لا، البار شحال بين من واحد؟ اخويا. البار. اعتذر. البار شحال فيه؟ حفظك الله. فيه خمسة الناس، خمسة الناس ياك البار فيه شحال؟ البار شنو ولا شنو؟ فيه شحال؟ فار. البار. خمسة الناس ياك. طيب. و les arbitres ثلاثة هي شحال؟ ثمانية. ثمانية. فاهمين دارتي المشكل. صافي شكون غيدوزو؟ مصطفى تثبت على الفكرة شكون اللي ديالو. غيدوزو؟ والفهم عقلت مارادونا. مارادونا قال لهم واحد العام غوت علوه، قالوا تجي عندنا في كاس العالم. قال لهم سيروا عند البرازيل يقول لكم شكون اللي غادي يدي الكاس. سيروا عند البرازيل. سيروا عند شنو؟ مشى جوزيف بلاطير وداك الرشوة برازيل كان وكذا. وراه تحاسبوا هادو. ما وراه عصر الخور عمي الحاج. هذا ما تنقول لك. راه عصر الخور. عندك غتربح، ما عندكش ما غتربحش. ما بقاش. السنغال مزيانه، كاميرون مزيانه، الكوت ديفوار مزيانه، غتربحهم. غنربحهم. اسمعني يا عمي الله يرضي عليك. غنربحهم. اسمعني الله يعطيك شي حاجة في بيت النبي. الله يعطيك شي حاجة في بيت النبي ويخلص لك ودادي ان شاء الله. اسمعني الله يرحم الكويت. عقل على هذيك الكلمة اللي قلت لك. اقسم بالله وندير اللقب تنخلص لك ticket تمشي تمشي الحج. ticket تمشي الحج. وانا هاي خذها من عندي، خذها من عندي exprès كان وجه مكشوف. بوجه. ال coupe بغا يبقى هنا وصيفطني الغربة هنا. Coupe ما يبقاش هنا. غادي يبقى هنا. غنتحداك. ها لا غادي يبقى هنا وانا عقل فين قلت. انا ما يبقاش هنا. لا غادي يبقى هنا. ما يبقاش هنا، تصيفطني اوروبا. الا بقيت خلص لك اللي بغيتي. تخلص لي طيارة. خلص لك اللي عجبك. Royal Maroc. اللي بغيتي. وديما مغرب. ديما مغرب. ما تنقول لك اللي كاين. متبع مواطن، متبع مواطن. نشكركم جزيلا على تتبعكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا كان نقاش ما بين ربما رجاوي وودادي، ودادي وطني باغي الركراكي يربح، ولكن با مصطفى تشبت في الفكرة ديالو، قال لك اسيدي راه ال coupe راه غيدوا وحدين اخرين. فكنحيي كاع الوطنيين الاحرار، نحييكم جميعا بتحية الاسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داخل السياسة. تحية.